رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين أمدا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. لهن دوي كدوي النحل يذكرن بصاحبهن تحت عرش الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. اكسب الانتظار بقولك كلمات لهن دوي كدوي